السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتمنى تكونوا بألف خير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. اليوم جبت لكم وصفة جديدة، كيكة اسفنجية، كيك يومي المعتمد عندي. كتجي كتحمق وهشيشة وعمرها ما غادي تحشمك، وبمقادير متواجدة في كل بيت. نخليكم مع المقادير وطريقة التحضير وفرجة ممتعة. نبداو على بركة الله. عندي هنايا غادي نخلط في الروبو. عندي هنايا 6 البيضات، حجم صغير وحرارة المطبخ. إلا عندك البيض كبير ديري 4 البيضات، انا عندي هنايا حجم صغير بزاف درت 6. غادي نخفقهم مزيان حتى يضاعف الحجم ديالو، مع 2 ساشيات ديال سكر الفاني. ونديرو قبيصه ديال الملح، وكنبقاو نطربو فيه حتى كيضاعف الحجم ديالو مزيان. ومن بعد نضيفو كأس عامر ديال سكر سنيده ونخليوه يتطرب حتى كتذوب لنا ديك السنيده كامله، وميمطون كيزيد يضاعف شويه الحجم ديال الخليط. عندي هنايا طاس ديال الياغورت طبيعي، وعندي كأس غير مملوء ديال زيت نباتيه. كنضيفو على الخليط شويه بشويه كيف ما كتشوفوا في الفيديو. ومن بعد كنضيفو طاس ديال الياغورت طبيعي. ممكن انكم تضيفوا اي ياغورت عندكم، سواء الفاني او لا اي نكهه بغيتو. انا كان متوفر عندي هذا وضفته. مهم كنقصوا السرعه حتى كتخلط لنا مزيان. صافي هنا كنكونوا كملنا الخطوه الاولى. كيف ما كتشوفوا الخليط كيجي اصلا عاقد. هنا غادي نديرو الصفايه ديالنا باش نغربلو الدقيق. غادي نضيفو 3 كؤوس من الدقيق، كؤوس غير ممسوحه. كيف ما كتشوفوا انا ضفتهم في خطره، حيت ديجا موالفه بهذا القياس. والكؤوس اللي عبرت بها السوائل هما اللي غادي نعبر بهم الدقيق. ونخلطو غير بشويه. هنا غادي يبان لكم في الفيديو باللي كان نخلط بالزربه، غير انا اللي مسرعه على فيديو باش ما يجيكمش فيديو طويل. خاصكم ضروري تخلطوه بشويه، وضروري ومؤكد انكم تغربلوا الدقيق باش ما تلقاوش الكويرات في الخليط. وغادي نضيف 3 ساشيات ديال خميرة الحلويات من فئة 7 غرام. نغربلوهم مزيان. وهنايا غادي نضيف السر ديال الكيك ديالي اللي كيجي اكثر من رائع، صدقوني. غادي تلاحظوا اختلاف شاسع. عندي هنايا نص كيس ديال الحامض
او الليمون. شوفوا كيفاش كيتفاعل الخليط. غادي نخلطوه شويه، وهذا هو السر ديال ديك التفشفيشه ديال الكيك، وكيجي رائع. هنايا كنكون سخنت الفران. ملي يلاه بديت نخلط الكيك كنسخنو على عافيه مهيله. بصراحه ما كنسخنوش انايا حتى لاخر لحظه وكنجهد عليه ونسخن الفران، لا، لان ملي كتدخلي الكيك كيعاود يهبط من بعد. ما هذا من سر نجاح الكيك. وبصراحه راه كل شيء عارف، غير انايا كنوري البنات اللي ما كيصدقش ليهم الكيك، لان انا كنت وحده بحالكم في الاول. ودابا راه كل شيء موجود في الانترنت، وتبارك الله ما شاء الله راه كل شيء حادق، كل شيء ما شاء الله كيتقن لي كيك والكوزينه عامه. هنايا كنصب الخليط ديالي في المول اللي كيكون مدهون ديجا بالزبده ومرشوش بالدقيق. هنا عندي المول ديال الجرانيت، غير هو انايا كنخاف لا يلصق لي وكنتفادى، كنقول اللهم ندير الاحتياط ديالي. هنا دخلت الكيك كما كتشوفوا دايره الكاس دايره الكاس. كنخاف لا يلصق لي الجناب. كما كتشوفوا ديك اللعيبه الوسط هابطه بزاف ما مرتفعاش. وهذه هي الكيك ديالي، تقريبا دات ليا 45 دقيقه. طابت على المهل وجات اكثر من رائعه. جربوها البنات، بصراحه غادي تصدموا فيها. انا درت ليها حتى شي حاجه، وممكن نتوما تضيفوا ليها اي اضافه، وهذا كيبقى غير خليط اولا لا باز، وانتم ديروا اي حاجه بغيتوها. ونتمنى نكون خفيفه ظريفه على قلوبكم وما نكونش طولت عليكم. وإلا جربتوا هذا الكيك ما تنساوش انكم تخليوا لي في كومونتير كيفاش جاكم. واكيد غادي يعجبكم، وانا متاكده مليون في المية ان غادي يعجبكم. وديروها لوليداتكم وسهله ما تعجزوش. ونخليكم على خير ونشوفكم في الفيديو الجاي ان شاء الله.